إخواني المشاهدين، أخواتي المشاهدات، المتتبعين الأعزاء، أسعد الله أوقاتكم بكل خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شهدت الأقاليم الجنوبية والجنوب الشرقي وكذلك الجهة ديال مراكش وبعض المناطق كذلك الجهة ديال الوكالة والجهة ديال عبدة في هذا الأسبوع المنصرم، يعني في هذه الأيام اللي مضات، يعني تقريبا 23 و 24 و 25 من شهر 3 2026. يعني أمطار غزيرة وتساقطات رائعة جدا، وكذلك زخات مطرية ورعدية نتج عنها حمولة قياسية في بعض الشعاب وبعض الوديان. الحمد لله والشكر لله. يعني انتعشت الفرشة المائية للجهة ديال الجنوب الشرقي وكذلك الجهة ديال زاكورا وطاطا وديك النواحي كامل تما، الحمد لله. والجهة ديال كولميم أمطار رعدية، وعطات واحد الحمولة ديال الوديان، ما شاء الله، الحمد لله والشكر لله. كما كتشوفوا معايا مشاهدي الكرام، خديت لكم غير لقطات من بعض الأودية اللي طاحت فيها الأمطار، الحمد لله، وحملت فيها الشعاب والوديان، ما شاء الله تبارك الرحمن. خليكم مع هذه الأجواء الجميلة وهاد المناظر ديال هاد الحمولة ديال هاد الوديان الآخر هذا المقطع. تحياتي لكم جميعا أينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن. تحية جميع المتابعين والمتابعات، الناس اللي كيحبونا ويسافروا معنا. وما تنساوش مشاهدي الكرام اللي ما دايرش ابوني في القناه يدير ابوني في القناه ويدير الضغط على الجرس باش يوصل الجديد. ما تنساوش الاعجاب ومشاركه القناه فضلا وليس امرا. خليكم مع هذه الاجواء الرائعه الجميله ديال هاد الوديان حتى نهايه هذا المقطع. استودعكم الله. تحياتي لكم جميعا اينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن. خليكم دائما من القناه، باقي الفيديوهات ان شاء الله غتشوفوا معنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.